وكيفاش نطلق des campagnes publicitaires اللي صح يجيبوا لي des prospects qualifiés. مور ما درت deux vidéos هضرت فيهم على la génération de prospects، جاوني بزاف les entreprises اللي حابين يعرفوا اكثر، و décidيت ندير لكم une petite série تاع des vidéos قصار وين نعطيكم étape par étape كيفاش تبداو la génération de prospects، soit avec équipe interne ولا تخدموا مع agence. صح، الحاجة الاولى نعطيكم ال overview تاع السلسلة هذه واش حتكون. السلسلة هذه قسمتها على ستة les étapes. L'étape الاولانية كيفاش نحدد l'audience اللي راح نستهدفها à travers ال marketing digital باش ن générer les prospects هذوما. L'étape ال deuxième c'est هي كيفاش نبني ال funnel اللي راح نجوزهم عليه باش يعطوني ال contact تاعهم ون contactيهم ونبيع لهم. L'étape troisième كيفاش نبني ال formulaire تاعي وكيفاش نطلق des campagnes publicitaires اللي صح يجيبوا لي des prospects qualifiés. L'étape اللي موراها كيفاش راح ن filtrer هاد les prospects باش ما نضيعش وقتي مع les prospects اللي ماشي qualifiés. و l'étape الاخرى كيفاش نبني فريق مبيعات اللي راح ي traiter les prospects qualifiés احسن traitement باش ي convertيهم ونجيبو plus de ventes. اول حاجة خلينا نبداو ب l'audience، ليمن راني حاب نوصل à travers ال marketing digital باش نقنعو ب les produits ولا les services تاوعي وباش ن pousserيه ي contactيني. Donc لهنايا واش راك محتاج؟ راك محتاج تعرف شكون هما l'audience اللي راهم متواجدين في les réseaux sociaux، واش من plateforme راهم متواجدين فيها، وشنو هما les centres d'intérêt، وشنو هو ال contenu اللي ي attirerيهم، وشنو هو ال contenu اللي ما يضيعوش وقتهم فيه. موراها واش نروح ندير؟ نروح ندير la segmentation. وهنا النصيحة اللي نمدها لك، segmenter l'audience تاعك اعتمادا على المشاكل تاعها ولا اعتمادا على les centres d'intérêt. Les centres d'intérêt راح يخليوك تعرف شنو هما الزوايا التسويقية اللي راح نوصل بهم l'audience تاعي. مور ما ن segmenter نحكم chaque segment ونروح ندخل في les détails تاعها، نعرف شنو هما المشاكل اللي عندهم وشنو هو ال trigger والحافز اللي راح يخليهم يحوسوا على service تاعي. Est-ce que segment هذا راهو واعي بالمشاكل اللي عنده؟ Est-ce que segment هذا راهو واعي بالحلول تاعي؟ بعدها chaque segment ندير له ال profil تاعو باش هكذا راح نقدر نعتمد عليه في ال marketing digital ونمدو تاني l'équipe commerciale باش كي يكونوا يهضروا مع ال prospect هذاك يعرفوا كيفاش ي traiterوه. مور ما ندير la segmentation و chaque segment نعرف les détails، هنا نروح نرتبهم par اولويات، وشنو هما les segments اللي نقدر نجيبهم facilement à travers ال marketing digital وفي وقت قصير. تخير بين 3 حتى 5 les segments ونبدا نخدم عليها. وهنا نروحوا l'étape اللي موراها اللي هي كيفاش ندير ال marketing funnel.